مؤمنين الحمد لله رب العالمين بالقضية ديالنا وبالفكره ديالنا، تندافعوا عليها. تنقولوا الملك الحمد لله رب العالمين امير المؤمنين وحامي حمى الملة والدين وملكيين الحمد لله رب العالمين، ما عندناش مشكل. وتنقولوا الصحراء المغربية. اذا الثالوث المقدس عندنا حنا هو هذا، الله الوطن الملك. ما غاديش تجي انت ولا غير كيحيدوا لنا. وكنخدموا في اطار الشفافية والوضوح، وتنقولوا داكشي اللي كنشوفوا وداكشي اللي كيوصلنا والحجة وبالدليل. وشحال من حاجة فكيناها في ديك الانجماء، وشحال من ملف كشفناه، ولكن ما عندكمش الجرأة، ما عندكمش الجرأة، الجرأة ما عندكمش اللغة ديال التواصل، اللغة ديال التواصل والجرأه، وتنوضوا تردوا على راسكم وتقولوا لهم دير هادشي اللي كتقولوا السي محمد مع السي خالد، لا ماشي صحيح، ها الحقيقة. وحنا مستعدين نشروا لكم داكشي في الصحة، ما عندناش اشكال. حنا مع الراي والراي الاخر، هذه الصحافة والاعلام. لكن نتوما سادين على راسكم وتديروا داكشي اللي بغيتو نتوما. حكا قال لك المتوكل وخالد نسدوا لهم الصفحة. وهي سيدي انت هو مارك زوكربيرغ.